ايوا كاين عدد منهم كيديروا اخويا. اش من سيتات، اش من application يدخل باش بنادم يتعرف؟ كاين انا اللي تعرفت فيه هو كان سميتو Mingle2. أه؟ سميتو Mingle2. قلتو. Mingle2. السلام عليكم اخواني اخواتي، مرحبا بكم مرة اخرى في قناتكم هلا افاده للافاده والاستفاده. ان شاء الله بعجاله غادي نتعرفوا اليوم على واحد التطبيق او موقع. هو كاين تطبيق وكاين موقع ديالو ديال الشات والتعارف مع الاجانب. صراحة تطبيق رائع رائع جدا. المهم غادي ندخلوه وغادي نكتشفوه مجموعين، والشرح ديال الفيديو ديال كيفاش تسجل فيه راه كاين في القناة ديالنا ان شاء الله بحول الله هلا افاده. اوكي، غندخلوا ليه. التطبيق هو سميتو Mingle، هو Mingle2. المهم هذه هي الواجهة ديالو فاش كتطلع في الاول بحال هكذا. اوكي، هكذا كتطلع لكم في الاول، كيطلع لك بحال هكذا، كتبقى تشوف. المهم معلومات على السيدة هي بحال هذه ماريا 45، كاينه في اسبانيا في جزر الكناري. المهم relation، la recherche de homme، كتقلب على راجل. je suis ici pour faire des rencontres، التعارف يعني اشخاص. اوكي، المهم بحال هكذا كيف ما شفتوا، هذه هي الواجهة الاولى اللي كتظهر عليكم. وكدير عاوتاني تقدر دير recherche، تقلب بحال هكذا، ت rechercher على يعني وحدين اخرين كيف ما شفتوا دابا. اوكي، هنا الميساجات اللي كيتلاحوا لكم، او الميساجات هما الميساجات اللي كنا كنهضروا مع هادو، شفتوهم. اوكي، هنايا qui est en ligne، يعني شكون هما اللي en ligne دابا حاليا. هما سي شيني، جوهانا، ستار، المهم هما كاملين هادو en ligne. وهنايا الحساب ديالك. اوكي، الحساب ديالك كيخص يكون 100% complet كيف ما شفتو عندي هنايا. وكاين هنا forum و blog و votre activité. المهم votre activité كيكون داكشي اللي درتي، يعني الحوايج اللي درتي، الانشطة اللي درتي، الميساجات ولا داكشي القلوب اللي عطيتو لدوك الاخرين ولا هذا، كيطلعوا لك هنايا. اوكي، كيف ما شفتوا عاوتاني هنا هاد forum هي اللي عجبتني كاع بزاف. كتدخل لهاد ال forum هذا كتلقى هنايا شي new user، يعني بحال قلتي مجموعات ديال الشاط وكذا، love، relation، هما général، discussion كذا. هادي كتدخل ليهم كتلقى الناس كاتبين على شي موضوع، راه تقدر حتى انت. ما هي mon sujet كيف ما شفتوا هنايا mon sujet، وكاينه récent، فهمتي. المهم كتلقى بزاف ديال المواضيع. اوكي، فاش كتبغي دير انت شي موضوع كتختار هنايا اش من موضوع، اش من حاجة اللي بغيت تهضر عليها نتايا، واش في relation هنايا، واش في هاد ال relation love relation، ولا عندها علاقة ب général topic، هي في game، ولا في ال movie وال TV وكذا. المهم كتشوف انت الموضوع اللي باغي تكتب عليه ويجيو بقى الناس يبقاو يجاوبوك فيه وكذا وهذا، فهمتي. هاد القضية خاصة بالمواضيع، ب les discussions ديال المواضيع، فهمتي. اوكي، المهم فاش كتشوف هاد القضية هادي، بحال دابا حنا سيدي غادي نديرو travel، هاد travel transportation، كتدخل ليها. فاش كتدخل ليها كتلقى الناس كاتبين مواضيع، هي forum role كدا، anyone going to gox، المهم كدا. ممكن تلقى مواضيع الناس كاتبين عليها، تقدر تدخل شي موضوع بحال هكذا عجبك، كتدخل ليه بحال هكذا، كتكتب répondre، هي répondre هنايا فوق، هي كيف ما شفتوا répondre. هي المهم اللي كاتبه الموضوع سميتها بلوندي 111، ها هي for up to 6 months كدا. المهم كاتبه الموضوع ديالها، هما الناس كيجاوبوا عليها وماشي الاجوبة لتحت. المهم كتبغي تجاوب على الموضوع كتكليكي على répondre. اوكي اسيدي، انا باغي ندير الموضوع ديالي، ها هي. اوكي، حيدنا دابا الاعلان. اوكي، كيف ما قلت لكم هما شتي جوج ثلاثة أربعة، شوفوا لتحت، جوج ثلاثة أربعة خمسة. المهم بزاف ديال المواضيع وديال المواضيع اللي في هاد القضية هادي. هي هو هذا راه كاتب Morocco dernier post par angry كدا. كتدخل هنايا، يعني هذا هو إيدغاف هو اللي كاتب الموضوع على ما اظن. اوكي، المهم هنا كتكليكي على nouveau sujet، ها هو nouveau sujet. فاش كتكليكي عليه كيقول لك هو ال topic title، العنوان ديال داك ال topic اللي بغيت دير، share your thought. المهم هنا كت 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 كتكتب داكشي اللي باغي تكتب على الموضوع اللي باغي تكتب عليه والعنوان ديالو، وكدير poster le sujet. المهم صافي كتبوستي ليه، كتبوستي ال sujet. المهم هذه من ناحية ديال les sujets وديال ال forum. هذه عندهم واحد القضية زوينه، موضوع كتناقشوا كيجيو الناس يناقشوا معاك. اوكي، تاني حاجة فاش كتبغي تقلب على. شنو نقول لكم، فاش كتبغي تقلب على الموضوع، يعني لا، فاش كتبغي تقلب على الاشخاص، يعني الاشخاص في بلاصة بغيتي يطلع عليك، فهمتي؟ بحال دابا سيدي انا بغيتي يطلع لي الناس ديال اسبانيا ولا الناس ديال ال USA ولا ديال كندا ولا كذا، كتجي لهاد العلامة ديال réglage، ها هي اللي فوق، كتكليكي عليها، ها هو ال notifications réglage، كتريغلي الحوايج اللي عندك انت، ال notifications، ال naviguer de menu كدا، adresse email، ال mot de passe، اللغه، montrez-moi les femmes، فهمتي؟ كتجي لهنايا كدير لهم بغيتي يطلع ليا غا les femmes، ها هي كيبقى يطلع لك واش femmes ولا رجال ولا les deux، يطلعوهم لك بجوج، فهمتي؟ كتشوف l'âge شحال، واش من بين 18 ل 52. المهم هنا كتبقى تقدر تموديفيها، شتيها، ولا 38 ولا 40، المهم كتموديفيها. Préférence à distance 160 كيلومتر وكذا la distance. ها هنا فين كاينه ال pays و la ville. ال pays انا داير Spain ولا la ville داير لاس بالماس. المهم حنا غادي نبدلوها باش نتوما تشوفوا القضية اللي قلت لكم. ها هي United States هي الاولى، نديرو سيدي United States، شتيها United States، code هما مطلعين لنا هنا code postal. حنا ما عندناش code postal، راه ساهل تحصل على ال code postal. حنا غادي نديرو بلا ما نديرو هاد ال code postal، غادي نديرو terminer، هي الفوق شتيها. المهم ها حوايج اخرين تقدر تريغليوهم، هما لتحت. OK، نديرو حنا terminer بلا ما نديرو داك ال code postal، نديرو terminer. OK، حنا غنديرو terminer. OK، فاش درنا terminer غنمشيو لهاد جوج قلوب هادو. OK، هانتوما كيما شفتوا دابا راه طلع ليا، هما دابا طلع ليا، هاو واردن، شتي هما طلع ليا سميتو، ها هي وينستون سالم كدا كارولا، شتي ها بدا كيطلع ليا دافيس مونت، هادو كاملين في USA. OK، باش نتاكدو نزيدو نتاكدو، المهم معليش باش نزيدو نتاكدو، هذا اعلان، باش نزيدو نتاكدو غادي نعاودو نمشيو نبدلو فيه. OK، غادي تدخل لهنا، غادي تمشي لهاد ال réglage هذا، وغادي تدخل كيف ما قلنا لكم لهادي ديال ال pays، كديرها كتكليكي عليها. نمشيو فين نمشيو نديرو المغرب، لاش باش تاكدو نديرو المغرب، ها هي Morocco، شتيها Morocco. OK، انا درت Morocco، ها هو كيطلع لك la ville، ها هو غيطلع ليا la ville، اش من ville بالذات، نديرو كازا، كازا ها هي كازابلانكا Morocco، تاع كازابلانكا Morocco. ندير terminer، فاش ندير terminer تنعاود نرجعو لهاد القلوبه هادو، شتي ها سالا فرح 24 Morocco. OK، نورا Morocco، رابا اكرام 25، شتي. يعني هذا تطبيق مجاني وساهل، كيف ما شفتوا. OK، هنا راه تقدر تكتب message قليب وكذا وهادي، تقدر تحيد بحال هكذا، ولا تقدر ترجع كدير بحال هكذا كترجع لهاديك الاولى، شتيها ها هي رجعت ليا لهادي. بحال دابا انا حيدتها مونيا، غنعاود نرجع ليها بالغلط. OK، المهم هذا هو التطبيق ديالنا كيف ما شفتوه، راه تطبيق رائع رائع جدا. ال lien ديالو غتلقاوه في la vidéo ديال طريقه الشرح ديال كيفية التسجيل في هذا الموقع هذا. المهم غادي تدخلوا للقناه ديالنا، راه غادي تلقاو الفيديو ديال الشرح ديال كيفية التسجيل، غتلقاو تما ال lien. وشكرا. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.